حبيبه فضلولي، قومي ما صار الساعة 10:00، 2 الظهر، قوم اسوي لك ريوق. اليوم حرارتك زينة وكل ما بيك. لا بس بطني توجع. حبيبي يجوز من الجوع. يلا قوم اوكلك يلا. السلام عليكم. ايش جابك؟ انت غير رايح للمدرسة، اكو شيء صاير وياك؟ مدرسة وبعد ما اروح، انا تعبت، يعني يوم ويا امي يوم وياك، شنو الحل؟ ويا سيوف الحمد لله والشكر ما بيك شيء، بس اذا على موضوع امي، امه قافلة على الطلاق، وهل تشوف وضعية البيت، ملابسي وانا اغسلين بيه، والاكل واحنا نسوي انا وياك، بس امك مصممة على الطلاق. زين بويا انت ليش ما تخلينا نروح نقعد هناك؟ شو بيت كبير وبس امي وحبوبتي، ما بيها شيء. ويا سيوفي انت تالي عمري تريد نصير قعيدي؟ شبينا ما عندنا بيت، قاعدين بالشارع، بيتنا وش كبره وش حلاته وربيت بيه انت. ليش ما تجي هي وامها تقعد ويانا؟ قعيدي؟ شنو هاي قعيدي؟ شو اول مرة اسمع بيها؟ هون انت هون هون هون. إلهي لك الحمد والشكر على هذه النعم، اللهم ارزقني من حيث لا أحتسب. محمود وشكر يا الله يا الله، الحمد لله والشكر.